السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الكتب اللي تشرفت مؤسسة ابن العربي بنشرها هذا العام كتاب اللمحات لعالم الهند ومجدد الألفية الثانية الشيخ شاه ولي الدين الدهلوي. وهذا الكتاب حققوا وشرحه بعنوان النفحات في شرح اللمحات. فضيلة المفتي الباكستاني شيخنا الشيخ عبد الخالق ازاد الريابوري وهو كتاب عظيم الشأن يتكلم في قضايا الوجود كلام رائق جدا وهو من لب حكمه علماء المسلمين نرجو يعني ان ينتفع به من يقراه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته